وبما ان هي مش تبع فورت ستيرلينج، فهي اكيد تبع حد تاني. آه، تبع فاكشن تانية يعني، واحنا اللي ازيكم يا شباب؟ فيديو جديد من لعبة البيون اونلاين. فيديو النهاردة عن حروب الفاكشن وكل حاجة المفروض تبقى عارفها عن حروب الفاكشن. ويا ريت تدعمنا بلايك وشير للفيديو علشان اليوتيوب يرشحه لأكتر من حد. لو لسه ما اشتركتش في القناة اشترك دلوقتي وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. اول حاجة لما نتكلم عن حروب الفاكشن يبقى احنا كأننا بنتكلم عن لعبة استراتيجية. يعني ايه؟ يعني انا عندي بيبقى في الخريطة. لو انا جيت نقلت هنا على اخر خانة دي الفاكشن وورفير، هتلاقي الخريطة عبارة عن الوان. كل حزب بيبقى ليه الزونز اللي هو محتلها. فانا هنا كأني لعبة استراتيجي بالظبط، فيها مناطق وكل حزب بيحاول يحتل اكبر مساحة. لكن الاحزاب هنا هي المدن دي اللي هي زيتفورد، فورت ستيرلينج، ليمهيرست، مارتلوك، وبريدج وورش. طيب انا ازاي بنضم للفاكشن؟ انت كده كده ممكن تنضم لاي مدينة او اي فاكشن تختاره وتحارب معاه. طب ازاي؟ اول حاجة لازم تسافر للمدينة اللي انت عايز تنضم منها، وليكن المدينة اللي احنا فيها دلوقتي اللي هي فورت ستيرلينج. تمام. وهتروح عند ال NPC للفاكشن اللي خاص في المدينة، اللي هو بيبقى على الخريطة اهو، اللي انا واقف عنده ده، اللي عنده العلم ده ال NPC الخاص بالفاكشن. دوس عليه كده وهيظهر لك القايمة بتاعته. هتلاقي حاجة اسمها فلاج. تمام، هتدوس فلاج. Are you sure you want to flag؟ قول له yes. هتيجي فوق هنا عند الكاركتر بتاعك، هتلاقي ان اتحط جنبك العلم بتاع المدينة اللي انت عملت تطوع عندها، او عملت انليست، او عملت فلاج. وكده انت تقدر تحارب وتحتل المناطق مع زمايلك وتكسب نقط من حروب الفاكشن. بس طالما فعلت العلم، يقدر اي حد من فاكشن تانية، بس لازم يكون فعل العلم بتاع مدينته، يقدر ان هو يهاجمك في اي حتة، حتى لو في بلو زون. ونفس القوانين اللي بتنطبق عليه، يعني اليلو والبلو زونز بيحصل لك فيها نوك اوت بس. والريد زونز وكده كده البلاك طبعا، يعني انت كده كده بيبقى الناس كلها هوستل. الريد زونز بيحصل لك ديث وبتفقد كل حاجة. وهو بيهاجمك مش محتاج ان هو يغير إن يغير نفسه يبقى هوستل، هو ممكن يهاجمك على طول. كده كده في اي حتة لو حد قابلك من فاكشن تانية، اعرف ان الطحن هيبقى شغال، هو يبقى الشريط بتاعه لونه احمر ويهاجمك عادي جدا. طيب لو انت مفعل العلم ده، في اماكن هتخلي بالك ان انت لما تخشها هتعمل لك ان فليج، وهترجع تاني مش مفعل العلم عشان ما تنساش. اللي هي الافالون والهيل جيتس، الارينا، الاكسبيديشن، والجلد في اس جلد ده برضو هيعمل لك ان فلاج. وفي اماكن ما تعرفش تدخلها وانت مفعل الفلاج، زي المدن بتاعه الفاكشنز التانية او الاوتلاندز. ولو انت ماشي وخفت مثلا في بلو زون او يلو زون، وخفت حد يقتلك من فاكشن تانية، ممكن تعمل ان فلاج عادي من فوق، تعمل ان فلاج. بس هتضطر بعد كده عشان تعمل فلاج هترجع المدينة تاني لو عايز تعمل فلاج علشان تفعل العلم تاني. طيب ازاي بتحصل على نقط من بعد ما تعمل فلاج؟ اول واكتر حاجة بتاخد عليها نقط هي اللي انت تحتل الاوت بوستس بتاعت الزونز، او الكابتشر، تعمل كابتشرنج للاوت بوستس، وبعد كده تحتل الزونز، وهنشوف ازاي بقى.
وبرضو اي انشطة بيتاخد عليها فيم بتكسبك برضو فاكشن بوينتس، زي البي في اي والجادرينج والفيشنج، بس بتبقى بقيمة قليلة. في كمان حاجة اسمها الفاكشن ستاندنج، وده بيكون الرانك بتاعك اللي هو بيزيد بالنقط. كل ما بتاخد نقط كل ما الرانك بتاعك يزيد. يعني مثلا انا ليجونير اللي هي هنا دي، والنقط بتاعتي حاليا 33,000 وكسر كده. ده كل ما الرانك بتاعك بيعلى كل ما بتاخد نقط اكتر، والبونص بتاعك بيبقى اكتر، وهو بيزيد بالنقط. كل ما تاخد نقط كل ما الرانك بتاعك هيعلى، وكل ما يزيد الرانك تقدر تشتري حاجات احسن. وهبقى اعمل فيديو علشان اقولك افضل طريقة تستفيد منها من النقط بتاعة الفاكشن، وازاي تحول النقط دي لسيلفر. وفي حاجة كمان اللي لازم تبقى عارفها، ان النقط دي كده كده انت ما بتخسرهاش خالص، بتفضل معاك، والرانك بتاعك برضو ما بينزلش خالص، الا لو انت يعني هتحول من فاكشن لفاكشن، والنقط هتخسر نقط بس بقيمة قليلة، يعني ما تقلقش. وعرفنا ان كل فاكشن ليها ان بي سي بتاعها، وده اللي بنعمل منه الفلاج اللي هو ده. وكمان بناخد منه مهام، ممكن تاخد منه مهام هتديك نقط، اللي هي هنا دي هتديك هتديك جوائز. المهام دي تكسب منه جوائز وتبدلها بحاجات هتنفعك يعني. وهنا عنده زي الماركت بتاعه اللي هو بالنقط تقدر تشتري بيه الحاجات اللي انت محتاجها من عنده. وبرضه الحاجات دي استخداماتها وتكسب منها فلوس زي ما قلت لكم، هبقى نعمل فيديو خاص بيها. كل زون موجود فيها على الأقل فاكشن وارفير أو بوست، أو حتى واحدة بس. في الغالب بيبقى 4 أو 5، وكل أوت بوست بتبقى تابعة لفاكشن معينة. احنا لو بصينا هنا على الميني ماب هتلاقي أماكن الأعلام دي هي الأوت بوست. واحنا عندنا مثلا أنا بحارب تبع فورت ستيرلينج، هتلاقي في فوق كده في علم واحد تبع فورت ستيرلينج، يعني دي اوت بوست واحدة تبع فورت ستيرلينج، والباقي تبع الفاكشن التانية اللي هي بتحاول تحتل الاوت بوست بتاعتها اللي في الفيلد. احنا هنا بنحاول نضرب الاعداء بتاع الفاكشن التانية علشان ناخد راحتنا في الاوت بوست اللي احنا نحتلها. طبعا نحتلها يعني هتاخد وقت. فكل اوت بوست بتبقى تابعة لفاكشن معينة من الخمسة فاكشن اللي احنا قلنا عليه. ممكن اي فاكشن تانية تحتلها. علشان تكبشر الاوت بوست دي بيبقى جواها شامبيون وجارد. شامبيون زي بوس وشوية جاردز حواليه بيحموها، لازم تغلبهم انت وزوت. وبعدها بتفضل شوية جواها من غير ما يدخل حد من فاكشن تانية عليكوا جوه الاوت بوست. كده يبقى انت عملت كابتشر الاوت بوست. بتفضل 20 دقيقة كول داون، محدش هيعرف يهاجمها. وبعد 20 دقيقة اي فاكشن تانية تقدر تهاجمها عادي بنفس الطريقة. وهنشوف دلوقتي ازاي بنحتل الاوت بوست. لو انا جيت بصيت كده على الميني ماب هلاقي ان الاوت بوست اللي هي بتتهاجم عليها سيفين حمر كده، اعرف ان الاوت بوست دي يعني في حد بيهاجمها. وبما ان هي مش تبع فورت ستيرلينج فهي اكيد تبع حد تاني، آه، تبع فاكشن تانية يعني، واحنا اللي بنهاجمها. فانا بروح عندها عشان اشترك في الهجوم مع زمايلي. طبعا بيبقى في خانة في الشات اصلا للفاكشن بس خاص بالفاكشن، انت ممكن تكلم زمايلك فيها وتقول لهم انتوا فين، وتشترك معاهم، تعمل كوميونيكيشن معاهم، تقول لهم انتوا مثلا الزون دي اندر اتاك. الحاجات دي طبعا بتبقى مهمة جدا، وخاصة لو انت جوه بارتي تقدر تشوف تحركاتهم هم ماشيين فين ورايحين فين. لو رجعنا نتكلم عن الاوت بوست اللي هي بيبقى فيها شامبيون وجاردز بيحموها،
وعلى فكرة انت ممكن 3 بلايرز بس يقتلوا البوس بتاع الاوت بوست ويحتلوها، بس طبعا لو اكتر هيبقى اسهل، بس النقط هتتوزع على المجموعة كلها مش هتتوزع على 3 بس، وهتبقى اقل. والفاكشن بوس ده بيديك فاكشن بوينتس، وبيعلي الفاكشن ستاندنج بتاعك، وبيديك فيم وبيديك سيلفر. لو بصينا مثلا للاوت بوست دي، احنا دلوقتي ادي المجموعة بتاعت فورت ستيرلينج، احنا بنحاول نضرب اي حد يجي من فاكشن تانية، وفي نفس الوقت لازم تضرب البوس وتقتله اللي جوه الاوت بوست اللي احنا فيها دي، علشان تقدر تحتل الاوت بوست. Your time is bleeding. Insignificant. The wrong side. Your time is bleeding. Where was I? Insignificant. The wrong side. Incendium! بعد خلاص ما بتقتل البوس اللي جوه، شايف الدايرة اللي هي بلون الفاكشن التانية تختفي واحدة واحدة، وبيظهر الدايرة بتكمل بتاعة فورت ستيرلينج. كده خلاص انت احتلت البوست، وبتاخد النقط انت والمجموعة بتاعتك بتاعة الاوت بوست. وزي ما قلنا ان اكتر حاجة بتدي نقط هي الكابشرنج اوت بوست والكابشرنج زونز اكتر من اي انشطة تانية، دي اللي بتدي فاكشن بوينتس كتير. في معلومة كمان لازم تعرفها، اللي انت عشان اصلا تعمل فلاج وتفعل وتبقى مشترك في الفاكشن، لازم يبقى الافريج ايتم باور بتاعك من 700 واكتر، علشان تقدر تعمل فلاج وتشترك في الريوردز او الجوائز يعني، وتاخد نقط. وكل ما بيزيد الافريج ايتم باور بتاعك بتاخد نقط اكتر. وطبعا الموضوع ده مهم، علشان لو انت داخل بلبس الجير بتاعك يكون اقل من 700 هتلاقي نفسك ما بتاخدش نقط. هتسأل نفسك انت ما بتاخدش نقط ليه؟ لا، لازم تبقى عارف الحتة دي، ويستحسن يبقى الافريج ايتم باور بتاعك اكبر علشان تاخد نقط اكتر. وخلي بالك لازم تبقى واقف في الدايرة، وهي الدايرة دي اللي قدامنا دي وهي بتقفل وتحتل الاوت بوست عشان تاخد نقط، فيستحسن تجري بسرعة او انت بتضرب حد بره، وهما بعد ما تقتل البوس وخلاص الاوت بوست هتحتلها، تجري وتخليك جوه علشان تاخد نقط كتير. ادي هنا اوت بوست تانية. خلي بالك البوصات دي بتبقى رخمة، بتقعد تضرب حاجات لازم تقعد تتفاداها، فعشان ما تموتش يعني، وبتخسر الديورابيلتي بتاعت اللبس اللي انت لابسه. او انا هنا مثلا في ثانية لقيت نفسي مت. بعد ما بتحتل الاوت بوستس كلها بتاعت الزون، بيبقى فيه كول داون صغير كده، الشريط اللي انت شايفه فوق ده بيفضل ماشي لغاية اما انت كده تحتل الزون كلها، يبقى الزون بتاعت فورت ستيرلينج كلها او المدينة يعني اللي انت بتحارب تبعها. وبعدين يبدأ برضو الأعداء ممكن تيجي
تضرب الاوت بوستس البوستات اللي في الاوت بوست وتحتلها من الاول وهكذا. وكل مرة انت بتاخد نقط لو انت احتليت اوت بوست، حتى لو لسه من 20 دقيقة انت لسه واخدها، وجم فاكشن تانية وخلصت الكول داون ال20 دقيقة ودخلوا وضربوها وانت رجعت خدتوها تاني، برضه هتاخد نقط من الاول. ما تتضايقش ان الالوان عمالة تتغير، والحتة اللي انت خدتها جا فاكشن تانية خدتها، انت كده كده هتروحوا تاخدوها تاني وتاخدوا عليها نقط تاني. احنا كده غطينا كل حاجة عن حروب الفاكشن. ما تنساش تدعمنا باللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. وشكرا لمشاهدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.